الشاب توفيق مغني معروف في الأغنية الرياضية، جبناه عندنا وطيحناه في قضية. شوفوا واش رايحين نديرو فيه. ساندرا، service interpol. OK، ما تحركش. التليفون تاعو راح لك، vérifie. Je peux les retirer. واش خويا، ما دينا لا لا لا. واش خو، واش ندور خويا؟ شوف، انا ندور كيفاش اللي ندور، تحب ديني ما دورنيش هكذا خويا العزيز، normal عندك ال droit دير واش تحب يا خويا العزيز. دور دور دور. اه. دور دور. دير واش تحب، ماني داير ماني خايف. caméra cachée، خلع الغاشي. تعرف مدام؟ شكون؟ Normal نعرفو، عرفتي شكون راك صاحبي خويا. عندك طوموبيل تاعك الكوف هذاك باسيل. شبيك ما وليتش شبيك؟ ها؟ خايف ماك داير ماك خايف، مريض هذا، شبيك؟ عنده السكر محمد، il a diabète mon frère. هضر معاه. Il a diabète, mais il faut pas lui faire comme ça mon frère. هضر معاه، diabète. عنده diabète. شنو شبيك غايب خويا؟ اسمع. شكون؟ ما تخافش خويا. عرفناها، عرفك شكون هرب. محمد عباك، اسمع، انا جزائري ما نخافش، je suis algérien, je suis fier d'être algérien و j'habite en France mon frère. T'habites en France? ايه، j'habite en France, j'habite. On va t'arrêter en France aussi. La France نحبسك، oui نحبسك، وين حبيت. Oui، ما تقطعش مهبول انت. ريح. ساركوزي يحبسك، نعيط له l'ambassade ديالنا فرنسا ما يحبسوك، والله العظيم. شبيك محمد؟ J'habite en France mon frère. ايه. Il est en train de me menacer avec. Je me menace pas mon Il est en frère. train de menacer Sarkozy. Menace Sarkozy. 2 secondes. 2 secondes, madame. Il faut respecter, madame. OK. Gardez Eh, silence, quand vous s'il vous parlez, plaît. quand vous parlez, il ne faut pas parler avec votre nom, madame. Oui. Alors, je parle avec mon collègue. Eh, j'ai 39 ans, madame. Je connais mes droits, je connais mes droits et j'ai peur de personne. Asseyez-vous. Eh, je mange, je vais manger, pas de problème, gars. Merci. تحكيني والله العظيم ما ندير والو ما محمد. دار والو. اه. خلاص. وعلاش راك دايرني هنا؟ اديني ما تقربرنيش انا. دكتور احنا. إيه، امشي نروح. Non non، ريح دوك. اديني وين تحب. اباك اجينا لك. اجينا لك. بعثنا لك trois mandats. خاطر ما خاطرش. توفيق ما تقبلش باللي ما عرفناهش، وكل واحد كيفاش يتخلع عندنا، بصح خلع توفيق ضحك بزاف. ها؟ ما فهمتش بصح اخو. ها؟ ما فهمتش على بالك. فهمتش؟ ماكش علاش؟ علاش؟ ال réseau ديال بالك تاع شحال من طوموبيل بعت؟ ما زوج كراس. واش كارس؟ ولكن من بعد. ما باليش. ها؟ صحابي normal. Sandra, c'est lui là. Lui, on va vérifier. On va vérifier. On va vérifier. Numéro page. Lui, c'est impliqué. Lui, il est en train de menacer avec Sarkozy en France, ok. من باب الواد محمد. اسمع اسمع، هضر معاك، جينا على جالو، انت راك معاه. وعلاش راك رابطني هنا؟ ها ما نعرفوكش. ما تعرفنيش، كي ما تعرفنيش انا ما تعرف والو على بالك. C'est quoi ça؟ انت حوس لك وازا ياك انت خدمتك. آه سوندرا. Français français خويا، خمسه في عيني ولا غير français، خمسه في عيني. اه. On va s'arranger. يا ما s'arranger. On va s'arranger, attends. هادو carte bleue هادوما. هادو carte bleue. اه. Ok. Alors, jamais تجي لك فرنسا هنا. حبي تجي مرحبا، فرنسا ماشي ديالي، تاع الجميع. تاع الجميع. Vous êtes français ولا؟ Vous Vous êtes français ولا؟ واش algérien français. Algérien français. اه، في زوج. C'est pour ça l'Interpol ليكم. الانتربول روح دير الانتربول، تعرف لي من دير الانتربول، ما تجيش عندي انايا. انا ما نعرفكش. خدمو juste. انا حكمتك مع السيد. واش حكمتني ندير؟ واش انا حكمتني؟ حكمتك مع السيد فما ما نعرفكش. واش حكمتني ندير؟ زعما ما تعرفنيش. تعرفني؟ اه، انا شوف فيك انا. تعرفني؟ بدلت روحك وليت français. تعرفني؟ إيه، تهضر عربية و français. ثاني نهضر عربية. ماشي كيف كيف، انا وانت ماشي نهضر كيف عربية كيف. Français. ماشي كيف كيف، انت فكرتني في رويشد على بالي la pointe. اي la pointe. انت تخدم معاهم؟ اه oui. واش هذا؟ اه، خمسة في عينك. واش هذا؟ ما عندك. هذا باش تركبك، واش دير؟ اي، وين راح المشكل؟ بس تركبك. نوريك الاخرى. واش الاخرى؟ ما نوريها لكش. واش تقدر توري لي كلش؟ ما نوري لك والو، ما توريهاش كاع، ماشي انا ما نبداش معايا. Voilà l'euro. اي l'euro. Déclaré. انا déclaré. Blanchiment d'argent. انا ملي كنت صغير déclaré، même بوحبرو déclaré. واش هذا؟ خلو يشوف. Ok, tournez maintenant. انت وليت صفر. جاب لك دراهم، اسمع، جاب لك دراهم شي طوموبيل عليه ولا كيفاش؟ تبيع له الطوموبيل ديالك؟ انا موجود يا ما نوليش الله، والله العظيم. هات لي التليفون دوك نفهمك انا شكون. هات لي التليفون دوك نفهمك. ريح ريح ريح. Je peux appeler quelqu'un. اقسم بالله العلي العظيم. اسمع لي. Voilà. يا ريت. راك معاه. اسمح لي، جبت لنا واحد. اسمع، اسمع. اسمع. راك معاه présentant. مع من؟ ميرسي. ما نعرفوش هذاك خويا. ما عندهم معلومات عليكم على جينا جابوا. واش معلومات خويا؟ اسكت اسكت. انا اسكت. ما نهضرش معاك، نهضر معاك هضر. طلقني نروح، قال له اش بها هذا يا الياس؟ واش بها هذا؟ ما يعرفش توفيق هذا. التليفون. انا مولوديا حق ربي غير مهبول من راسي انا، وش بيه؟ مولود ديالي malade. مهبول من راسي، وش بيه؟ ماشي امشي روحوا انتم انتربول، امشي روحوا تخلعوا في الغاشي، تهفوا في الغاشي، normal خو امشي. والله ما على بالي بحتى واحد، شبيك؟ ما ديتنا ما خليتنا نروحوا على بالك. دوك راهم جايين يديوك. روحوا دوني. راهم جايين يديوك، وفرنسا اللي داك تقول لي عندك تخش فرنسا نتايا. m'a menacé avec Sarkozy qui a un pouvoir. طلقنا اخويا، طلقنا. نروح لك ساركوزي، احنا ما عندناش رجال، احنا عندنا دولة محمد. Madame, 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 je suis chez mon pays, je suis chez moi, j'ai pas peur de personne. Voilà, je suis chez moi et j'ai rien du tout. S'il vous plaît. مريض هذا والله غير عنده السكر. كاين داري. والله غير يموت. كاين mandat d'arrêt، كاين mandat، اسمع، كاين mandat d'arrêt، واحد مريض واحد ماشي مريض. حاجه. والله responsable، oui. Responsable. والله العظيم نتبعك من شرف. Oui، تبعني. والله كي انت كي هديه. Oui. والله كي انت كي هديه. Bon، البوليسيه ديالنا انتيك ما متفاهمين معاهم. تاع انتوما والله ما نتفاهموش معاهم. معانا. معانا. Caméra cachée تخلع الغاشي. خلعني على بالك، والله العظيم غير والله سينما بلا دراهم يا اخي. سينما بلا دراهم. والله سخنت على بالك، نحي لك حاجه، بارك الله. عندك ماركة واحدة اخرى بقى توريها لي. نقول بسخر منك انا، انت لا تربولات غير سكات تاع دقيق، حق ربي. المهم كيما مولوديه. بس انت مولوديه. اه مولوديه في القلب. بس تلبس مولوديه. مولوديه. Alors tu fais juste la blabla. انت واش تحب؟ اه حاشاك خو. Juste la blabla. حاشاك. OK، هيا حبوس. راك شغل جودي، راك غير تكتب. يا روح انت، اسمع، خايف انت، ما تخافش منهم، حق الله العظيم غير problème انت. اش فيك انت؟ ما تخافش، انا نمشي.